السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم دي جي مصر اللي معكم فيديو جديد. هاد la vidéo هادي ان شاء الله غتشوفوا tool جديدة اللي هي صوره جوج، صوره جوج la version الاخرى ديالها اللي خرجت مؤخرا واللي فيها واحد التطور اللي رهيب جدا، تطور اللي مزيان اللي كيقاد الفيديو ب qualité اللي ناضيه. كما كتشوفوا معايا هنا ال version القديمة هادي هي version قديمة، donc حنا خصنا نخدمو version جديدة. Donc après ما كتاخد من عندنا ال compte ولا كتشري compte كيكون compte vérifié، بطبيعة الحال خصو يكون compte vérifié. حنا راه كنفيريفيو les comptes. Donc كتجي هنا كتشعل VPN، VPN donc خدمو بال US، VPN ال US. اي VPN خدمتو به راه مزيان، سواء خدمتو بلانيت في بي ان، اوربان في بي ان، فابور ولا مخلص. انا خدام Proton VPN اللي مخلص. Donc اي واحد خدمتو به راه قضي غرض صافي، اي واحد خدمتو به راه يكفي بالغرض ومزيان. Donc انا نخدم US، غادي نريفريشي la page كما كتشوفو معايا. Après ملي تريفريشيو la page كتجيكم على الشكل هكا. هنا كيقول لكم you are using the old Sora model، ياك؟ يعني راه كيقول لكم راك مخدمين version القديمة. تجيو هنا اللي تحت open new Sora، كليكي عليها هكا، d'accord. Donc حنا هنا في la version الجديدة ديال Sora. حيدت الصوت باش ما يصدعناش. Donc كما كتشوفوا هادو les vidéos ديال الناس اذا جا خدموا صوره، d'accord، تقدروا تشوفوهم تلايكيوهم. حتى نتوما الا قديتو فيديوهات هنايا تقدروا بوستيوهم في هنايا في صوره، d'accord. هنا بحال ال système ديال تيك توك، نفس ال système ديال تيك توك خدامين به، d'accord، نفس ال système ديال تيك توك. Donc اي فيديو قديتوه بغيتو تبوستيوه بوستيوه، بغيتو تبوستيوه ما تبوستيوش. وكاع les vidéos اللي كتشوفوه هنا راه كلهم AI، كاع les vidéos AI شفتوهم. Donc اللهم بارك راه واصلين لواحد التطور اللي كبير وناضي ناضي بالجهد. Donc هاد الصورة جوج باش جاتنا بشي حوايج اللي مزيانين مزيانين ومقارنة ب Veo 3 ناضيين بالجهد. كيجيكم فيديوهات هنا ب15 secondes وشي حاجة اللي مزيانة، عوض ما تقاد جوج فيديوهات Veo، انا راه فيديو واحد فيه 15 secondes، يعني directement prompt وحدة. وفي les scènes راه كيوصل لكتر، d'accord. من ندوزو les scènes راه يبان لكم كتر من 15 secondes. هنا les périodes 15 secondes، les vidéos كيوصل 3 les فيديوهات par génération. المهم l'orientation كيما العادة بورتري ولا landscape، هادشي باين، d'accord. هنا حاجة أخرى اللي مزيانة هما les styles، les styles و les caractères. هنا تقدر تكريي caractère ديالك، كريي caractère ديالك انت وتبقى خدام بيه les vidéos ديالك، ولا تقدر تاخد caractère هنا déjà واجد. كاين هادي caractère اللي déjà واجدين، d'accord. هنا les styles شي حاجة اللي مزيانة هما هاد les styles هادو. هاد les styles هادو déjà مقادين بال AI، déjà مقادين بال AI، يعني كتهزهم directement بحال هادي ديال السيلفي، تهزها directement تخدم بها، تهزها directement تحط ال caractère ديالك اللي بغيتي يكون سيلفي، ويتقاد ديك فيديو ديال السيلفي في البلاصة اللي بغيتي وبالوجه اللي بغيتي، d'accord. سواء بغيتي هاد السيد هذا يكون غادي في terrain، غادي في سوق، غتكونوا déjà شفتو هاد les vidéos هادو ديال السيلفي في انستغرام، donc je pense انا déjà شفتهم، غتكونوا شفتوهم حتى نتوما. Donc راه مصايبين غير بصورة صورة جوج ال version الاخرى ديالها، d'accord. Donc هادو les styles هنايا. بالنسبة le contrat كيجيكم 30 générations par jour، يعني 30 فيديو في النهار. راك تشوف 30 فيديو في النهار، ال compte كتجي فيهم un mois، اكثر من un mois، تجيكم فيهم 35 يوم تقريبا بحال هكاك. Donc 30 فيديو في النهار شي حاجة اللي مزيانة، اللي مزيانة. 30 فيديو كل فيديو فيه 15 secondes راه مزيانة. بالنسبة les scènes كما كتشوفو هنا كاين les scènes بحال الشكل ديال Veo 3، Veo 3 سميتو Scene Builder. هنا كاينه storyboard، d'accord. Storyboard هنا كدير la scène الاولى، ال scène الثانية، ال scène الثالثة، وكتبقى غادي، d'accord. كتمشي هنا les scènes كيوصلو حتى 25 secondes كما كتشوفو هنايا، حتى 25 secondes. Donc هادشي اللي كاين الاخوان وصافي، صافي هادشي اللي كاين. Déjà هاد la vidéo هادي سجلتها 3 المرات و généré des vidéos وداكشي علاش لقيت الفيديو ما فيهش الصوت، d'accord. انا نبورتي غير هاد la partie هادي في يوتيوب، après غندير فيديو جديد ان شاء الله فيه ال détails كاملة ونجينيرو فيديوهات ديال الاسئلة فيها بصورة جوج ان شاء الله وتشوفوا كلشي. بالنسبة لحاجة واحدة اخرى الاخوان، بالنسبة لل watermark، بالنسبة للناس اللي كيسولوني على ال watermark كيفاش نحيدوها من les vidéos، راه ساهله. غتدخلوا لهاد ال website هذا ديال ريموف صوره ووتر مارك اونلاين، غتحطوا ال lien ديال الفيديو اللي exportيتو من اللي درتو ليه ال génération ديالو في الصوره، غتحطوه غير هنا، غديروا ريموف ووتر مارك، راه automatiquement 15 secondes ولا المهم قالوا لك 3 secondes، دغيا كتحيد، d'accord. صافي، كديروا download للفيديو، ماشي شي حاجة اللي صعيبه، d'accord. غير هاد le site web راه كيحيد ال watermark وصافي. اللهم يسر الاخوان.